رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. خوتي، هذه فجرية 13 اوت 2026، يعني ربي يحفظكم ربي يحفظكم. راني نحلل فيكم. تقاسموا برك هذا الفيديو، بارطاجيو هذا الفيديو خاوتي، وديروا روحوا لليوتيوب، روحوا للتيك توك، روحوا وين حبيتوا، ديروا فجرية مكة المكرمة 13 اوت 2026، 13 اوغست 2026. ربي يحفظكم. واحد القراءة بسم الله ما شاء الله، يعني لا اله الا الله محمد رسول الله. مانيش حاب نقول اسم المقرئ، بالك نغلط فيه ولا راح يخرج لكم. على كل حال تفكروا برك la date هذه، انا حابها même غدوه نموت ان شاء الله تكون صدقه جارية على قبري كما قال لك الناس، بارطاجيها مليح خوتي. قراءة ولا اروع، قراءة ولا اروع، والله غير صدقوني نهضر من قلبي، صدقوني غير ليلة في مكة تسوى الدنيا وما فيها، صدقوني غير بسم الله ما شاء الله. القناة هذه اللي دايرها كما يقولوا لله في سبيل الله، باش الناس تستفاد منها خاوتي، باش الناس تستفاد منها. واعتبروا يا اولي الالباب. انت لك تفكر باش تبني وتفكر في المستقبل تاعك، انت لك تفكر باش تزوج بنتك، انت لك تفكر باش تعاود الكوزينة، انت لك تفكر في هذه في هذه. فكر في مكة والمدينة، فكر تجيب عمره، فكر تجيب حجه، فكر تجيب كذا، والله غير تقلب الموازين تاعك ان شاء الله. يعني حاب الامر هذا تكون لي صدقه جارية، الفيديو هذا بالذات بارطاجيوه خوتي، ربي يستركم ويحفظكم. صدقوني غير تحضروا فجريه، يعني الله يبارك الله يبارك الله يبارك، يعني تشوفوا القراءة بسم الله ما شاء الله، والاجر بسم الله ما شاء الله. ويكفي فضل الله علينا انه قال لك الصلاة في مكة تعدل 100,000 صلاة. هذه ماشي رحمه من عند الله، هذه ماشي سبحان الله العظيم. يعني وتشوف الناس اللي تيهم بامر الدنيا، ومن بعد وين راه فلان، arrêt cardiaque الله يرحمه، وين راه فلان مرض العضال الله يرحمه، وين راهي فلانه حكمها cancer الله يرحمها. تشوف هاد الامور هادو، يعني الموت راهي تخطف والدنيا فانيه. واش توا مانيش نقول لك روح معايا عمره ولا ما خلي هذاك امر دنيوي، خلي روح عمره اعتمر. ودائما وابدا المتابعين تاعي نقول لهم خطيكم العمرة تاع 15 يوم، العمرة تاع 15 يوم خطيكم منها، ماذا بكم 20 يوم وطلع باش تستغلوا، باش تعيشوا، باش تربحوا الحسنات اكثر واكثر. هنا قلنا نهار في مكة يعادل 100,000 صلاة، صلاة في مكة تعادل 100,000 صلاة، وفي المدينة 1000 صلاة. خوتي اغتنموا الشبيبة قبل الكبر. ربي يحفظكم ويستركم ان شاء الله، ربي يفتح عليكم بيبان الخير دائما وابدا. خوتي بارطاجيو هذا الفيديو، ربي يحفظكم كما قال لك، وما تنساوش ديروا فجريه شهر اوت 13 اوت 2026، قراءة ولا اروع بسم الله ما شاء الله. ربي يحفظكم ويستركم ويفتح عليكم بيبان الخير واليمن والبركات. هادو من الفيديوهات كما قال لك لي قاسوني بزاف خاوتي، ربي يحفظكم. بارطاجيو هاد الفيديو باش الناس تعتبر، اعتبروا يا اولي الالباب دائما وابدا. من قلب مكة، ني تونس ني الترك، لبلاد واحدة اخرى، من قلب مكة خوكم صاحب قناة علي بيقا للعمرة والمعتمر. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.